فالأضحية هي التقرب إلى الله تعالى بذبح الأضاحي أيام النحر، وهي 4: يوم العيد و3 أيام من بعده، وهي سنة مؤكدة، حتى إن بعض العلماء قال بوجوبها، وأن من تركها مع القدرة عليها فهو آثم، وهي من شعائر الدين التي شرعها الله عز وجل لعباده في الأقطار التي ليس فيها هدي، وذلك أن المسلمين يتقربون إلى الله تعالى في هذه الأيام بالهدي إن كانوا حجاجا، وبالأضاحي إن لم يكونوا حجاجا. فمن حكمة الله عز وجل أن تكون الأرض معمورة بالتقرب إلى الله بالذبح، إما هدايا، وهذا بالنسبة للحجاج، وإما ضحايا، وهذا بالنسبة لغير الحجاج.